قصادنا معايا واحده واحده عشان نبقى عارفين احنا بنعمل ايه. ايه الفايده او ايه الفرق ان احنا نسيبه زي ما هو كده ونعلقه في مسمار في البلكونه، وايه الفرق ان احنا نعمله طفيره او نعمله بشكل تاني؟ مش عايزين دبكه، مش عايزين زحمه، عايزين التوم بتاعنا يبقى حتى لو الستاره طارت يبقى التوم متعلق بشكل كويس. انا واحده من الناس اعوذ بالله من كلمه، انا شكل البلكونه عندي مهم جدا جدا، حتى الغسيل لما بيتنشر او الستاره لما بتكون نازله لازم تبقى مرصوصه، ما فيهاش تراب نازله مرصوصه بالمسطره، الستاره طارت يبقى اللي معمول في البلكونه شكله كويس، تمام؟ ما يلمش حشرات، ما يلمش لا قدر الله برص معدي كاني ماني، ما يعشش فيه، حاجه لما بتكون ملمومه ونظيفه بيبقى شكلها احسن. بصوا كده هنعمل ايه؟ هنعمل كده، ادي ثلاث روس توم اهو، وهنروح جايين كده من هنا كده، بصوا معايا دي كده اهي، واروح جايه كده الثلاثه اهم، ودي في اول جنب، واروح لفها من تحت كده، واروح جايبه دي كده عليها، تمام؟ واروح عامله كده ماشي. نجيب واحده كمان تحط الناحيه دي، واروح لفه كده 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 بالشكل ده كده، واروح لفه كده كده كده. شايفين انا بعمل ايه؟ وامشي كله مع بعضه كده، واروح جايبه دي كده ناحيه دي، واروح لفه كده كده. بصوا كلها بقت عامله جنب بعضها ازاي، واعمل كده ناحية دي، واروح جايبه من تحت كده اهي. بصوا كله بيبقى ميه واحده ازاي وحته واحده كده كده من تحت، واروح جايبه لف عليها اهي لحد ما يتعمل معاكي دفرتين ثلاثه زي ما انت عايزه، ويتعلق على مسامير في البلكونه هيبقى انضف بكتير. تيجي تستخدمي التوم، تروحي بسكينه تروحي قاطعه الراس اللي انت عايزاها من تحت، تسحبي من تحت لفوق علشان تفضل لاخر السنه معاكي زي ما هي كده. بالشكل ده اسهل منها مفيش كده اهي، بالشكل ده كده. صعبه؟ لا مش صعبه، سهله جدا وبسيطه. بالشكل ده، ودي اخر واحده عشان خلاص الضفيره هنا عندنا خلاص. طب احنا لونا كده جهزنا اللي هيتعلق في البلكونه، ماشي، هنسيبه وهنعلقه بالشكل ده كده اهي. بصوا كده بنعمله بالشكل ده، وبنبدا ان احنا نعلقه على مسامير.